بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زملائي صيدلة المجتمع، أهلا بكم. محاضرة جديدة من محاضرات التعليم الصيدلي المستمر Continuous Pharmacy Education. والنهاردة إن شاء الله معادنا مع الكوف. هنتكلم عن إيه النهاردة؟ هنتكلم عن definition، وهنتكلم عن causes of cough، وإيه اللي محتاجين ناخده من المريض من معلومات عشان نقدر نحدد هل هنعمل ريفير ولا هنطلع علاج OTC. الكوف هو بيبقى protective reflex action، بيحصل irritation أو obstruction للإيرواي، فالجسم مش هيقف ساكت، بيبقى فيه defense mechanism فالجسم فبيلجأ إلى الكحة عشان خاطر كلير الإيرواي والشخص يقدر يتنفس بصورة طبيعية. أسباب الكحة أسباب كتيرة، بيبقى فيه أسباب most likely يعني most common، أسباب بتبقى شائعة اللي هي الفيرال انفكشن، وفي أسباب بتبقى أقل شيوعا وأقل شيوعا. الموست لايكلي او الموست كومن كوز اوف كوف بيبقى فيرال انفكشن. اللايكلي بيبقى الابر ايرواي كاف سيندروم، كان اسمها قبل كده بوست نيزل دريبس، او الاكوت برونكايتس برضو ممكن تسبب الكحه، برضو بتبقى من الاسباب الاقل شيوعا شويه. طب الاسباب اقل شيوعا اكتر يعني شويه اكتر من كده، اللي هو حاجه الكروب والكرونيك برونكايتس والازمه والنيمونيا والاس انهبيتور انديوس، يعني شخص بياخد علاج للضغط تبع مجموعة الاس انهبيتور ممكن تسبب له كحة. هنتكلم عن بإذن الله يعني بشيء من اختصار عن كل سبب من أسباب الكحة دي. آخر حاجة very unlikely cause من cause of cough، الهارت فيلير والتوبركلوزس واللنج ابسس. طب ايه اللي محتاجين نعرفه من البيشنت لما يجينا الصيدلية ويقول لنا يا دكتور عايز دواء للكحة، او انا عندي كحة، انا بشتكي من الكحة؟ ناخد طبعا الايدج، الديوريشن، مدة الكحة بقى لها قد ايه معاك، النيتشر، وهناخد برضو الاسوشيتد سيمبتومز، نعرف ايه الاعراض المصاحبة مع الكحة دي. بقى نعرف الايدج عشان نعرف نقرر هل هنطلع او تي سي تريتمنت ولا نعمل ريفيرال للحالة. يعني في حالة الانفانت وحالة الالدرلي في الغالب هنعمل ريفير. الديوريشن اوف كوف، هنشوف الكحة وقتها بقى لها قد ايه معاك يا دكتور؟ والله ده انا بقالي يومين. ماشي، نبدأ نكمل معاه وناخد ونتعامل معاه. لا ده بقى لها شهر، فهنعمل له ريفير. هنا بنقسم الكحة حسب الديوريشن إلى أكيوت، يعني فترة بقى لها 3 أسابيع أو أقل، أو أكتر من 3 أسابيع تبقى كرونيك. تمام، يعني شخص بقى له بقى له 3 أسابيع أو أكتر والنوت نو امبروفمنت، ده بالعكس دي حالة بتسوء أكتر، مفيش تحسن، وخصوصا كمان لو معاه ماليز يعني معاه تعب وفيفر وتايردنس، فأكيد حاجة زي كده هتحتاج ريفير. يعني مدة طويلة من الكحة، بقالك فترة طويلة بتكح كحة شديدة وتعبان وجسمك مكسر وعندك سخونية، طب محتاجين ريفير كده ايه للفيزيشن. طيب طبيعة الكحة، الكحة بقى بتنقسم حسب طبيعتها إلى برودكتيف وانبرودكتيف، بيبقى في كحة ناشفة وكحة بلغم. الانبرودكتيف كاف برضه بيسموها دراي كاف أو تيكلي أو تايت كاف. هنا بيبقى نوس بيوتم، بيبقى سببها في الغالب فيرال انفكشن، وبتبقى سيلف ليميتنج، دي الكحة الناشفة. طب الكحة بقى البلغم هي برودكتيف أو شيستي، بيبقى جاي من الصدر، أو لوز، كل ده برضه نفس المعنى. هنا بيبقى فيه اوفر سكريشن من السبيوتم، نتيجة ايه؟ حصل اريتيشن للاير واي بسبب انفكشن او irritant او الرجي، فبالتالي حصل اوفر سكريشن من الميوكس. طيب طالما في ميوكس عايزين نعرف ايه لون الميوكس ده او لون الفليجم ده او السكريشن. مهم نعرف اكيد سبيوتم كلر، نعرف السبيوتم كلر. اهم حاجه كلر ما يبقاش لونه بينك، ما يبقاش لونه ريد، ما يبقاش فيه دم في السبيوتم، عشان الحاله دي تدل ان في مشكله، في سيريس كونديشن فمحتاجه ريفير. طيب نشوف بقى ايه الالوان الميوكس. البلغم بيبقى شكله ايه؟ ممكن يكون كلير او وايت، في الحاله دي بنسميه ميوكويد. هنا بيبقى في الغالب مفيش، يبقى هنا بيبقى فيه نو انفكشن. طب ممكن برضو لونه بيبقى يلو او جرين او براون سبيوتم، ده هنا بيبقى انفكشن، في الغالب برضو بيبقى فيرال انفكشن ميوكوبيورولنت سبيوتم. وهنا مش محتاجين اوتوماتيك ريفير، هنا يعني لسه هنقف شويه، هل نشوف الاعراض المصاحبه، هل الراجل عنده هاي فيفر، هل مثلا في شورتنس اوف بريث، هل في اعراض تانية بتدل على الخطوره فمحتاج ريفير ولا لا. تمام. طيب
اخر حاجه بقى الهيموبتيسيس blood in the sputum. طالما السبيوتم فيه blood اسمها حاله اسمها الهيموبتيسيس. هنا يعني ايه بقى درجاته بقى بين بينك او ديب ريد، معنى كده ان في سيريس كونديشن نيومونيا ليفت فنتريكولار فيلير او كارسينوما وات ايفر. ده مش شغلتنا، الفيزيشن هو اللي هيعمل انفستيجيشن ويعمل دايجنوزيس، احنا بس مهمتنا ان احنا نعمل ريفير الحاله دي. معنى كده هنا في سيريس كونديشن. يبقى كده قسمنا الكف الى من حيث النيتشر بتاعتها طبيعه الكحه الى كحه ناشفه كحه بلغم، ومن خير من وحسب المده بتاعتها الى كحه الى اكيوت وكرونيك كف. امتى نعمل ريفير؟ لو الشخص اللي جاي لي بيشتكي لي من كحه او عايز دواء كحه عنده حاجه من الحاجات دي: شيست بين اوف انسبيريشن ويز شورتنس اوف بريث، هيموبتيزيس، الديوريشن بتاع الكحه اكتر من 3 اسابيع، في ديبيليتيتنج سيمبتومز، في اعراض وهن وضعف عند كبار السن، في بيرزيستنت نوكترنال كوف ان تشيلدرن، الطفل كل شويه بيكح بالليل باستمرار، فدي اعراض محتاجه ريفير. برضه في مرجع تاني بيقول لنا برضو ايه امتى نعمل ريفير، نفس الكلام تقريبا او بصيغه تانية، بنزود حاجات او بنقلل حاجات. الطفل اقل من 4 سنين، في الشخص اللي جاي يشتكي من الكحه الهيستوري اللي انا اخدته منه كان عنده ازمه، عنده سي او بي دي، عنده كرونيك برونكايتس، كرونيك هارت فيلير، الكحه مصاحبه بشورتنس اوف بريث، شيست بين، هيموبتيزيس وهكذا. فديت برضو الاعراض دي لو موجوده يبقى اكيد هنعمل ريفير للبيشنت اللي جاي لنا الصيدليه. السكيما ديت او المخطط بيلخص لنا الموضوع. شخص دخل لنا الصيدليه، بنستبعد اول حاجه الحاجات اللي محتاجه ريفير ونبدا نتعامل معاه، نعرف هل اللي عنده كحه ناشفه ولا كحه بلغم. قال لك لا كحه بلغم، طيب نعرف البلغم لونه ايه، لا في دم، لا مع السلامه مش هينفع نتعامل معاك، ده والله كحه اي لون تاني ممكن نقدر نتعامل معاه وهكذا. طب بالنسبه يا جماعه لو في بلاد في الاسبيوتم، ما ممكن الشخص ممكن تكون حاله بسيطه، يعني الشخص كان عنده كحه جامده فجرح زوره فحصل رابشر في الكابيلاري فحصل نقط دم بسيطه في الكحه، فدي ما فيهاش مشكله. ما احنا بنتكلم انا لا في بلاد في الاسبيوتم، دي لا دي مش دي اللي محتاجه ريفير. في بلاد البنك دي بريد، تمام عرفنا، بس دي محتاجه ايه، دي ملاحظه بسيطه ايه عايزين نقولها. طيب لا ده عنده كحه جافه يعني مفيش بلغم، طب بقى لها قد ايه معاك؟ اكتر من 3 اسابيع، بقى لها فتره طويله، لا انت محتاج ريفير. اقل من كده، طب ما تيجي نشوف، مش ممكن يكون عنده بوست نزل دريب، يعني دايما بيبلع ريقه كده باستمرار، او عنده سنيزنج، عنده كذا فيعرف ان عنده الرجي، فنبدا نديله كاف سبريسنت. تمام. طيب ما تيجي بقى نتكلم كده بشيء من اختصار عن الكوزز اوف كوف، نتكلم عليه. اكويت برونكايتس، الاكويت برونكايتس ده بيبقى فيرال انفكشن بيؤدي الى كحه بلغم. بس احنا هنتكلم عن كل حاجه ايه كلمتين وبس زي ما بيقولوا باختصار شديد، ممكن بعد كده نتكلم عن كل حاجه بالتفصيل يعني. طيب الايه بقى الابر اير كاف سندروم او البوست نيزل دريب في حاله الراينوساينوسايتس، زي ما قلنا القصه دي قبل كده واحنا بنتكلم عن دور البرد، بيبقى فيه نيزل ديسشارج، بيبقى بينزل على الثروت، فالشخص بنساله هل انت بتبلع ريقك باستمرار، يقول لك اه، فنعرف ان دوت عنده بوست نيزل دريب، فديت اللي عامله له بقى ايه، دي مسبب الكحه، دي سبب الكحه، وبيبقى اعراض مصاحبه ليه، بيبقى يشتكي من سنيزنج او نيزل ديسشارج او بلوكج او كونجنكتيفيتيز، عنده برضو ايه احمرار في العين او تدميع في العين. معنى كده دي اعراض كده، اعراض حساسيه، اعراض ان الراجل دوت عنده ساينوسايتس، عنده مشكله، فديت اللي عامله له الكحه. تمام. هنا بقى في الحاله دي بقى ما بنديلوش حاجه كاف سبريسنت بس، لا بنديله حاجه بقى، نديله حاجه انتي هيستامين وديكونجستنت او ديكونجستنت كعلاج مصاحب للكاف سبريسنت عشان خاطر برضو يريح البيشنت. ايه السي او بي دي كرونيك برونكايتس، هنا بيبقى فيه ديستراكشن لللنج تيشوز. السي او بي دي بيبقى بروجريسيف ديزيز، بيسوء مع الوقت. تمام. هنا بيبقى فيه انفلاميشن في البرونكاي، بتبقى فيه كحه ببلغم بقالها يعني معظم ايام الاسبوع لمده 3 شهور او اكتر في اخر سنتين. ديت التعريف عشان خاطر نقول الشخص عنده كرونيك برونكايتس، عنده التهاب شعبي حاد. فنتيجتها ايه؟ اساسا السجاير، كرونيك اريتيشن للايروي، بسبب ايه؟ بسبب التوباكو سموك. عشان كده بقى الاشخاص اللي بيدخنوا هم لونج تيرم سموكرز تحصل لهم مشكله الكحه دي.
عشان الكحة ممكن تكون سبب وممكن تكون عامل من عوامل بتسوء أكتر الكحة. يعني ممكن الشخص دوت ممكن الكحة ذات نفسها تكون سبب مباشر للكحة. السموكينج، أنا آسف، السموكينج ممكن يكون سبب مباشر للكحة، وممكن يكون سبب أو عامل من عوامل السوء في الكحة، بيخلي الكحة تزداد سوءا. فهنا بقى بتبقى فرصة إن احنا نقول للبيشنت دوت إنه يبطل تدخين ويستعمل نيكوتين ريبليسمنت ثيرابي. ممكن إن شاء الله نتكلم عليه في محاضرة من المحاضرات القادمة إن شاء الله. ماشي. الأزمة تبقى recurrent night time cough خصوصا في الأطفال. recurrent night time cough، الطفل كل شوية يجي بالليل يجي ينام بيبدأ نوبة الكحة بتاعته. تبقى chronic cough، ممكن تكون مع ويزنج أو لأ. تمام. بيبقى في فاميلي هيستوري، بس مش فاميلي هيستوري بتاعت الازمه بس، لا، ممكن يكون فاميلي هيستوري لهاي فيفر، الاكزيما. يعني ممكن الاب والام عندهم حساسيه عامه، يعني سواء كانت اكزيما او هاي فيفر او ازمه، فبتبقى مشكله برضه، بتبقى فممكن يجي للطفل نتيجه الوراثه. الكروب اللي هو لارنجيو تراكيو برونكايتس، بتيجي في الاطفال من سن 3 شهور ل6 سنين، تبقى كحه شديده، هارش باركينج، تبقى في difficulty في البريثنج، في inspiratory ستريدور يعني نويز في الثروت on breathing. طيب الجاسترو اسوفاجيال ريفلكس ديزيز. الجيرد يا جماعه لو الارتجاع المريء ممكن يسبب كحه، اي نعم. طب دي نعرفها ازاي؟ من خلال اسال البيشنت، يقول لك انا عندي حرقان على الصدر وحاسس بطعم الاكل في بقي، ولما باجي بنام الموضوع الكحه بتزيد عندي، فدوت نحوله بقى ايه لطبيب بطن او طبيب جهاز هضمي. يبقى كده الجيرد جاسترو اسوفاجيال ريفلكس ديزيز او الارتجاع المريئي ممكن يكون سبب من اسباب الكحه. برضو زي ما قلنا مجموعه الايس انهبيتورز متمثله في كابتوبريل، ليزينوبريل، راميبريل، انالابريل، ممكن يكونوا سبب من اسباب الدراي كاف. تبقى كرونيك irritating non productive كاف. شخص بيجي لنا بنسال من خلال الميديكيشن هيستوري بتاعه بنعرف ان هو بياخد مثلا كابتوبريل، فيبقى دوت هو سبب الكحه الناشفه الدراي كوف اللي عنده. طيب بيقول لك طب انا بقالي مده بستعمله وما حصليش حاجه. هو هنا بتختلف بقى من شخص للتاني، ممكن الكحه دي بتتطور معاه وبتيجي للشخص دوت في خلال ايام من استعمال الدواء او في خلال اسابيع او اشهر، دي حاجه بتختلف من شخص للتاني. المهم ان الحاله دي بتبقى محتاجه ريفير، طبعا معظم الحاجات احنا الاسباب دي بتحتاج ريفير. فالفيزيشن بقى هيقول له روح بقى ايه استعمل اي ار بيز، هيظبط له الجرعه بتاعته. المجموعه تانية الاي ار بيز انجيوتنسين ريسبتور بروكر. طيب برضو ممكن يكون سبب من اسباب الكحه الهارت فيلير. الشخص بقى عنده طبعا كبار السن الهارت فيلير دوت بيجي فاتيك، شورتنس اوف بريث، ديسنيا ات نايت، انكل سويلينج، برودكتيف فروثي كوف. فدي بتبقى ايه الكفه دي بتبقى بسبب الهارت فيلير. زي ما احنا شايفين من خلال الاعراض المصاحبه بنقدر نحدد ايه الكحه دي نظامها ايه. اخر حاجه بقى تيوبركلوزس، طبعا ده بيبقى نتيجه بكتيريال انفكشن اللي هي البكتيريا مايكوبكتيريم تيوبركلوزس، بينتقل اساسا من خلال الانهيليشن. تبقى الشخص ده بيبقى عنده هيموبتيسيس بلاد ان سبيوتم، بتبقى عنده كورونيك فيفر، بتبقى نايت سويتس. بكده بقى احنا كده اتكلمنا عن اسباب الكحه بشيء من التفصيل، يعني بشيء من اختصار. طبعا ممكن بعد كده نتكلم عن كل حاجه فيهم بشيء من التفصيل، مفيش اي مشكله. طيب يبقى احنا كده النهارده كنا بنتكلم عن ايه يا شباب؟ ما اتكلمناش عن حاجه، اتكلمنا بس حاجات بسيطه. عرفنا definition of cough، عرفنا اسباب الكحه، ايه المعلومات اللي احنا محتاجين ناخدها من البيشنت، امتى نعمل ريفير للبيشنت، واتكلمنا بشيء من اختصار عن اسباب الكحه. شكرا لحضراتكم، وفي المره القادمه ان شاء الله هنتكلم عن المانجمنت اوف كوف. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.